بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم جميعا في درس جديد لا لوا دوم، درس خاص بالفيزياء ثالثة ثانوي إعدادي مسار دولي troisième APEC. دونك لوا دوم قانون أوم. Conducteur ohmique الموصل الأومي. Donc définition. Un conducteur ohmique est un dipôle que l'on trouve dans la plupart des appareils électriques. Il est caractérisé par une grandeur physique appelée résistance de symbole R et son unité légale est ohm. Son symbole est oméga. يعني هذه المقاومة الموصل الأومي كنلقاو في أغلب الأجهزة الكهربائية، يعني يقاوم شدة التيار الكهربائي. عنده واحد المقاومة كتسمى R، وحدتها العالمية هي أوم. كيفاش كنرمزو الموصل الأومي؟ لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديالو في الدارة الكهربائية. نو ريبريزونطون لو كوندكتور أوميك دون ان سيركوي إلكتريك افيك لو سامبول سويفون. كندير واحد المستطيل R، إما R كتكون في الوسط ديالو أو الخارج. هذا الرمز ديال الموصل الأومي. لا بأس نديرو بعض تذكير لبعض الرموز اللي شفنا في الأولى والثانية الإعدادي. دونك فوالا لا لومب المصباح. دونك المولد ديال التيار الكهربائي، أسلاك الكهربائية اللي فيه الإلكتريك. دونك ان كوندكتور اوميك ديموني لانتونسيتي دو كورون كي لا ترافيرس. يعني الدور ديال هذا كوندكتور اوميك يقاوم شدة التيار الكهربائي، يعني يقاوم كينقص. إلا عندي واحد الدارة الكهربائية فيها واحد الموصل أومي مثلا وشدة التيار كدوز هي 1 أمبير، مثلا إلا زدت واحد آخر في نفس السيركوي كنلاحظوا شدة التيار كتنقص، تقدر تكون مثلا 0.8 أمبير. وإلا درت بزاف ديال هاد الموصلات الأومية شدة التيار غادية وكتنقص، إذن يقاوم أو ينقص من قيمة شدة التيار الكهربائي. دونك لا لوا دوم قانون أوم. دونك لا لوا دوم اولا كاركتيرستيك دان كوندكتور اوميك، مميزات الموصل الاومي. كل موصل اومي عنده واحد المميزه، واحد التمثيل المهني غنشوفوه كتسمى لا كاركتيرستيك. On relève alors la tension U en volts et l'intensité I en ampères donnée par les appareils de mesure. On consigne ces mesures dans un tableau. يعني خدينا واحد الدارة كهربائية، خدينا واحد الموصل أومي، ربطنا واحد الفولتمتر. راه كنعرفوا بأن الفولتمتر يركب على التوازي، اوكي. الأمبيرمتر يركب اون سيغي على التوالي، وهذا واحد المولد متغير كنغيروا التوتر وكنشوفوا شدة التيار كتغير. ودرنا هاد التجربة ونقلنا الجدول التالي. Lorsque la tension égale à 0 volts, l'intensité égale à 0. فاش عطيناه 3 فولت لانتونسيتي تغيرات. كما كتلاحظوا باش ما كيتزاد التوتر كتزاد لانتونسيتي اكسيتيرا. لو فولتمتر هو هذا نو بيرمي دو ميزوري لا طونسيون. لامبيرمتر هو هذا كيمكننا مقياس لانتونسيتي شدة التيار. Lorsqu'on mesure la tension U au bord d'un dipôle électrique et l'intensité I qui le traverse, on étudie les caractéristiques du dipôle. شنو هي la caractéristique du dipôle؟ يعني فقط غادي نرسمو هاد المبيان U en fonction de I. يعني غنرسمو U بدلالة I. كناخدو في لاكس دي زوردوني كنمثل هادو، لاكس دي زابسيس كنمثل هادو، كنمثل هاد الإحداثيات 0 مع 0، 3 مع 0.03 إلى آخره. كنلاحظو مزيان إلا مثلنا هاد الجدول كنلقاو اون droite qui passe par l'origine. كتفكرنا هادي في اون فونكسيون افين، دالة خطية. وكنعرفو أن الدالة الخطية دائما اللي شفنا في الرياضيات f de x égale à ax، اوكي. إذا هاد اف دو اكس هي اللي غادي نسميها هنا او، و اكس غادي نسميه اي فقط. وداك ا هو المعامل ديال هاد الرسم، لو كوفيسيون ديالو غنسميه ار. غنشوفو هاد ار هي لا ريزيستانس. Généralement, les mesures du tableau permettant de tracer un graphique, ce qui permet, on constate quoi? Que la caractéristique d'un dipôle ohmique est une droite qui passe par l'origine de repère. داكشي اللي قلنا راه المميزه لا كاركتيرستيك هو هذا المستقيم كتسمى لا كاركتيرستيك. C'est une droite qui passe par l'origine. مستقيم يمر من اصل المعلم. On en déduit que la tension U et l'intensité sont proportionnelles. ولا شفنا في الرياضيات الا كان عندنا تمثيل داله عباره عن مستقيم، فهنا ممكن ندير واحد الصيغه يعني ان U و I متناسبان، كاين واحد العلاقه كتربط بيناتهم، اوكي. لو كوفيسيون دو بروبورسيوناليتي U sur I. فاش كنقسم U على I كنلقاوه هو R، هو ديك المقاومه اللي حسبنا سابقا. الا مثلا في البدايه عطينا هاد R مثلا 1500 اوم،
ورسمنا راه غنلقى المعامل ديال هذا المستقيم حتى هو 1500 اوم. كنستنتجوا بان معامل التناسب هو لا ريزيستانس. دونك énoncé de la loi d'Ohm، تعريف او énoncé ديال loi d'Ohm. La tension U au bord d'un dipôle de résistance R est proportionnelle à l'intensité du courant électrique I qui le traverse. يعني U يتناسب مع I. ونكتب العلاقة التالية. Cette loi est se traduit par la relation U égale à R fois I. هذه هي العلاقة المهمة اللي كنديرو. U هي R ضرب I. U c'est la tension au bord du dipôle en volts. R la résistance du dipôle en ohms. هاد R هي المقاومة. et l'intensité qui traverse le dipôle en ampères، وهذه هي شدة التيار. إذا باش نلخصوا دابا غادي نديروا هاد العلاقة هي المهمة في هذا الدرس كامل. U égale à R fois E. دونك نبداو لي زاباراي، الأجهزة باش كنقيسوا. l'appareil qui nous permet de mesurer la tension c'est le voltmètre. إذا الجهاز باش كنقيسوا التوتر c'est le voltmètre. l'appareil qui nous permet de mesurer l'intensité du courant c'est l'ampèremètre. اوكي، هذا جهاز باش كنقيسوا شده التيار. l'appareil qui nous permet de mesurer la résistance c'est le ohmomètre. ohmomètre. اوكي، هادو بالنسبه للاجهزه. ايضا اشنو خصني نعرف في هذا الدرس؟ خصني نعرف لي زونيتي انترناسيونال، الوحدات اللي كندير في الاخير ملي كندير نحسب مثلا U ايكال كوا، واش كتساوي 5 كيلوغرام ولا 5 مثلا فولت ولا 5 امبير. دونك U سي لو فولت، الوحده ديالها فولت وكتقرا فولت. اوكي، اي لانتونسيتي دو كورون سون زونيتي، الوحده ديالها هي امبير، الرمز ديالها لو سامبول ا وكتقرا امبير. دو البال راه الجهاز كيتسمى امبير متر، زايد عليه هاد متر، والوحده امبير. هنا الجهاز فولت متر والوحده فولت. اذا هذا عنده واحد الوحده سميتها اوم، كتكتب هكذا كتسمى اوم، كتقرا اوم كوم سا. فوالا دابا شفنا الاجهزه. غير واحد البيتيت رومارك، راه هذا الفولت متر يركب على التوازي اون باراليل، هذا يركب على التوالي اون سيري. بقات لينا ايضا دونك من بعد ما شفنا الاجهزه وشفنا الوحدات، بقات لنا بعض العلاقات. سي اون نو دوموند دو كالكولو U، هذا الرمز غادي نعتبروه قسمه وهذا ضرب. سي اون فو كالكولو U سي R فوا E. اذا الا تحسبني لا طونسيون U سي R ملتيبلي بار E. Si on demande de calculer la résistance R, c'est U divisé par E. إلا طلبنا حساب المقاومة la résistance, c'est U divisé par E. Si on demande de calculer l'intensité de courant I, c'est U divisé par R. إلا طلبنا شدة التيار I هي U على R. Et avant de calculer دائما كنحول، إلا تعطاتنا I بالميلي أمبير أو لا U بالميلي أو فولت، راه كنحولها الامبير او الفولت. واحد الملاحظه اخرى، الوحده اللي كنستعملوا هنا راه كاينه وحده اخرى، مثلا كيلو اوم. 1 كيلو اوم هي 1000 اوم، مثلا 1 امبير هي 1000 ملي امبير، مثلا 1 فولت هي 1000 فولت، ملي فولت هي 1000 فولت. نفس الطريقه اللي كنا كنستعملوا باش نغيروا الوحدات من الكيلوغرام للغرام الى اخره. دونك فوالا ملخص مركز لدرس لا لوا دوم. On passe à un exercice d'application. Voilà un petit exercice pour appliquer la loi d'Ohm. Donc, calculer la résistance au bord d'une résistance ohmique, sachant que l'intensité au bord de cette résistance égale à 275 mA et la tension égale à 4 volts. Donc, غادي نرجعوا فقط نديروا البتي رابيل لذاك المثلث، داك التريونغل اللي درنا فيه دوك العلاقات. هنايا كتكون U R Et voilà la tension, l'intensité électrique et la résistance électrique. On veut calculer la résistance, c'est-à-dire R. Alors R égale à U sur E. La relation, on a quoi? On a la résistance R égale à tension U sur l'intensité E. On a donné U égale à 4 volts, c'est-à-dire je remplace 4 volts sur quoi? Sur 275 milliampères. Avant de faire des calculs, il faut convertir de milliampères en ampères. خصني نحول من المليامبير للامبير كنقسمو على 1000 هي 0.275 دابا امبير. اوكي،
عاد نحسب دابا عندي الفولت وعندي الامبير ممكن نحسب دابا لا ريزيستانس ايكال كوا غادي نلقاوها بالاوم دونك 4 فولت ديفيزي بار 0.275 فقط غادي نديرو هاد العمليه حسابيه غنلقاو واحد العمليه بطبيعه الحال غير مضبوطه عده اعداد بعد الفاصله غناخدو 4 باغ اكزومبل ناخدو عددين او رقمين بعد الفاصله 54 et ohm. Voilà la résistance entre la résistance du pôle ohmique, du conducteur ohmique. Ok? On passe à la question numéro 2. La résistance d'un conducteur ohmique est غير كنشوف هاد الوحده اوم راه كنفهم بانها la résistance R. La tension entre ces bornes est 4 volts. Voilà, الرمز ديالو هو U, c'est U. Calculer l'intensité du courant, l'intensité هي المطلوبة هي I. Au bord du conducteur. Voilà, نرجعو لذاك le petit triangle. On demande maintenant de calculer I. La relation qui nous permet de calculer l'intensité du courant I, c'est U divisé par R. U divisé par R. Et U, c'est la tension, R, c'est la résistance. نكتبوا la relation هي الأولى. On a quoi? On a l'intensité de courant égale à quoi? Égale à la tension sur la résistance. راه عطاونا la tension égale à 4 volts. Je remplace par 4 volts. وعطاونا هذه 40 ohm. إلا لاحظتوا مزيان ما كاينش دابا تحويل لأن هذه بالفولت وهذه بالأوم إذا ديريكتومون غنلقاو هذه بالأمبير. جو ديفيز 4 tout simplement par 40. هذه العملية بطبيعة الحال عملية سهلة غادي تعطينا 0.1 أمبير. Voilà l'intensité de courant qui circule dans le conducteur. دونك ميرسي. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة، شارك الفيديو مع أصدقائك لدعم الفائدة. شكرا لكم على المشاهدة وبالتوفيق إن شاء الله. موعدنا في الفيديو اللاحق عن درس الموالي موعدنا في الفيديو الموالي عن درس لا بويسونس، القدرة الكهربائية.